إذا كل ما حدا ذكر هرمون ثيرابي أول كلمة بتجي على بالك هي سرطان، أنت منك لحالك. سنين طويلة نساء خوفون وتخوفوا من العلاج الهرموني بسبب دراسات قديمة خلت الكل يربط الأستروجين بسرطان الثدي. بس خلينا نفهم الصورة كاملة وبهدوء. أول شي مهم نعرفه، مش كل علاج هرموني هو نفسه. في فرق بين أستروجين لحاله، أستروجين مع بروجستيرون، نوع البروجستيرون، طريقة الإعطاء يعني حبوب، لصقات، جل، وعمر المرأة لما تبلش العلاج. كثير من الخوف اللي انتشر كان مبني على دراسة كبيرة اسمها Women's Health Initiative. بهالدراسة تم استخدام نوع معين من الأستروجين الصناعي مع نوع معين من البروجستيرون الصناعي على نساء كان معدل عمرهم فوق 63 سنة، يعني مش نساء ببداية البريمينوبوز ولا بعمر قريب من انقطاع الدورة. واللي ما بينحكى كتير إنه نفس الدراسة أظهرت إنه العلاج الهرموني خفف كسور العظام وخفف سرطان القولون وما زاد خطر سرطان الثدي عند النساء يلي أخذوا أستروجين فقط بعد استئصال الرحم. اليوم التوصيات الحديثة من نورث أمريكان مينوبوز سوسيتي بتقول إنه بدء العلاج الهرموني قبل عمر 60 أو خلال أول 10 سنوات بعد انقطاع الدورة عند النساء المناسبات طبياً ممكن يكون آمن ومفيد. طيب مين يلي ممكن تستفيد؟ المرأة يلي عندها أعراض قوية كتير، هبات حرارة، أرق شديد، اكتئاب. المرأة يلي عندها خطر عالي لهشاشة العظام. المرأة يلي نوعية حياتها متأثرة فعلياً. أوكي، ومين يلي لازم تنتبه أكتر؟ يلي عندها تاريخ شخصي لسرطان الثدي، يلي عندها تجلطات سابقة، يلي عندها مشاكل تخثر، اللي عندها أمراض كبد نشطة. وهون بيجي دور الطبيب المتخصص، مش جوجل ومش الخوف الجماعي. بس خليني أقول شغلة مهمة كتير، العلاج الهرموني منه عصاية سحرية. إذا الأنسولين عالي والنوم خربان والتوتر مسيطر والعضل عم ينقص، الهرمونات لحالها ما رح تحل كل شيء، هي أداة مش بديل عن الأساس. وفي كمان نقطة حساسة، الخوف من سرطان الثدي مفهوم، بس بعد سن اليأس السبب الأول لوفاة النساء منه سرطان الثدي، هو أمراض القلب. وانخفاض الأستروجين له دور بارتفاع خطر أمراض القلب مع الوقت. يعني القرار لازم يكون متوازن، منه مبنى على عنوان قديم. خلاصة، العلاج الهرموني منه شي لازم نخاف منه على العميانة ولا شي لازم ناخده عميانة. هو خيار طبي فردي بينبنى على تقييم شامل، تاريخ صحي، مخاطر، نمط حياة، تحاليل. وفي نساء تزدهر عليه وفي نساء ما بتحتاجه أصلاً إذا الأساس مزبوط. المهم أنت عندك حق تفهمي مش بس تخافي. وبهيك بنكون خلصنا المرحلة التعليمية الأساسية بالسلسلة. بالحلقة الجاية فينا نحكي عن كيف بتعملي خطة شخصية لمرحلة ما بعد سن اليأس، خطوة بخطوة. خليكم متابعين، بشوفكم وقت الجاي.